ورجعنا لكم مرة أخرى مشاهدينا الكرام في البث المباشر، والجميلة خديجة واللي اتهمها أحد الأشخاص أنها مزوجة بثلاثة رجال، واللي كيف ما قلت لكم المفاجأة أن هذا الشخص براسو عمرها ما تزوجت به. كنا كنهضروا، دويتي لنا على السبا، خدمتي في السبا، قلتي ما كايناش حاجة سميتها السبا، ما كاينش حاجة سميتها المساج، كاينه الدعاره. كاينه الدعاره في السبا. يكذب عليك الكاذب يقول لك راه السبا فيها ماساج. انا كنقول لك فنانة كبار بلا ما نجبد سمياتهم، اقسم بالله كانوا كيجيو كل اثنين، كانوا كيجيو كل اثنين. client fixe. اه، client fixe. ما كانوا كيديروا لا حمام لا ماساج. كان كيدير معايا passe كيلوح ليا 1500 درهم وكيمشي. كيتهلا فيك. اه، كيتهلاو فيا. يعني فنانة كبار، يعني راه مشهورين، راه ما كاينش شحال من فيلم وواحد نيت كيدير كوميديان، يعني بلا ما جبد الاسم ديالهم. يعني سبا ما فيها لا ماساج اختي لا حمام، بل كيكتبوا ديك سميت السبا. شحال كدير ديال الوقت معاهم؟ على حساب، حتى دابا هما دابا حيت معروفين كتوصلك مولات السبا، كتوصلك كتقول لك شوفي هذاك تهلاي فيه، ديري معاه الخاطر. كديري معاه الخاطر نص ساعه، ساعه، صافي حتى يمشي بحاله. من غير مشاهير الفن، شكون المشاهير اللي كانوا كيجيو عندك؟ غير هما. غير هما. واخا، والناس اللي كيجيو واش رجاله كبار مزوجين؟ دراري مجوجين، اغلبية كيجيو مجوجين. اغلبية مجوجين، كيجيو كيبغيو يديروا ماساج، حمام والدعاره يعني. هادو المزوجين ما عندوش اللي يدير لهم مسكين الماساج في الدار. اه، كيجي كيختار الدريه، كيدوز ال défilé، كيختار الدريه اللي بغات، صافي كيطلع معاها. هذيك الدريه اللي عنده في الدار ما مقنعاش. اه، كيدخل هي ويا الحمام solo، الماساج حتى هو كذلك، يدخل هو ويا سولو. صافي يخرج بحال كان كيعوم. بحال كان. تقولي مولات الدار فيك واحد حمحيمه، واحد الكسال، عرفتي راه عرفتي شنو؟ ولد الحرام من فعيل، عرفتي ضلوعي ضروني، ما هو داك الكسال ديال داك الحمام عمرني ما نبقى نمشي عنده. وراه جاي السبا. وراه جاي السبا، جايب ديك الفوطه فوق الراس، زعما راه كان في حمام. لا حول ولا قوة الا بالله. تبارك الله عليك، كنحيوك على هذه الجرأة ديالك وكنعرفوا ان هذا ال live راه غادي يدير واحد الضجة كبيره، لان هذه الجرأة اللي عند هذه الشابة هذه كنقولوا لها برافو عليك. لا، يعني راه كنقول داكشي اللي كاين، يعني ما ديمناش غنخاف، ما كاين لا سباوات لا والو. نديك المعارف واحد بواحد، تشوفي الدريات كيخدموا الدعاره، ما كاينش كاع، ما كاينش والو. فين ما مشيتي، واخا يكون عندك ديبلوم ديال الماساج، كتدخلي كتفسدي. كتقول لك مولات الشي في الاول. اه، وهي اصلا كتقول معاك كتدخلي كتقول لك جبتي Protex ديالك وجبتي كلينيكس ديالك؟ ما الدخلة كتقول لك يلا. خاصك تجيبي معاك ال matériel. كتجيبي Protex فيه 12 وكتجيبي كلينيكس ديالك. ضروري ال Protex. طالعي مع client. ضروري ال Protex. اه، ضروري Protex. هذه الفنانة اللي لا داعي، الزيت العود ولا ديال الاركان؟ لا، زيت جونسون باش تخدمي زعما. باش ديري الماساج. باش ديري الماساج. هاد المشاهير هما كيديروا ال préservatif. اه، تما Protex ديالهم، matériel ديالهم. كيجيو تبارك الله ناضيين. كيجيو ناضيين، نمشيهم تقولي هادو هنا نبات. زازا. هنا نبات. كيعطيونا النصائح. من بعد غادي نتكلموا غدا ان شاء الله، غادي تجي عندنا وغنستضيف في الاستوديو، غنهضروا على هذا الموضوع بشكل مطول، وغادي نتكلموا على هذا السيد هذا اللي كيدعي انك انت مزوجه بثلاثة الرجال. اه، قال لك انا واخده ثلاثة الرجال. انت ما عمرك تكاتبتي؟ عمري تكاتب. هو براسو كاع ما مكاتبه مع، دايرة غير مع غير تشبوت الزوجية باش نحطوا الدراري بحال مدنيه، حيت ما كانش عندي 18 عام باش غندير العقد. انت قلتي الام ديالك والاب ديالك ما كيدويوش مساكن. اه، ماما ما كدويش وبابا ما كيدويش. بابا يلا بنت عائلة فقيرة. دابا شي عام بقات غير ماما. انت بنت عائلة فقيره. اه، هنايا كنسكن هنايا حدا المشروع، هنا في المشروع. عرفتي الدار ملي شافوا الفيديو كيعيطوا لي، راه شحال نقول تصدمت. ونزيدك واحد الدريه صاحبتي سكينة كيعيط لها، تيقول لها شوفي، كيقول لها انا غنعطيك فلوس الا جيبي لي خديجة ولا تاتي غندخلك في هادشي. هاد الدري تا هو دخلو ولا الدرب. ماشي صافي فلوس، انت اللي كنتي كتعطيه الفلوس. اه، ولا كيقول للدراري انا غنصيفط لكم 600 درهم، جيبوا لي خديجه، قولوا لي فين كاينه. كيشد التصاوري كيهزو من تيك توك وتيلوحهم في فيسبوك، كيكتب عليهم هادي قواده حاشاك ديال دار الدعاره في المعارف. واخا، بغا دابا هو؟ ما عرفتش شنو باغي. انا بغيت ما عرفتش انا شنو باغي مني. كيعيط ليا تيقول لي الو خديجه، ملي تكوني داخله عند client خلي l'appel دايزه. باغي يسمع داك ال conversation، الحوار اللي كاين. يسمع داك الشيء اللي الايحاءات الجنسية اللي كت انا كنتوحشك، ملي تكوني داخله عند client دوزي ليا appel. واخا، الممارسة الجنسية اللي كديري انت وهاد المشاهير وهاد الرجاله، واش ممارسة عادية ولا فيها حالات شاذة؟ لا، انا كاين اللي كيطلب شي حوايج شاذة؟ كاين اللي كيبغي، ولكن ما نكذبش عليك، داكشي ديال الوالدين. ياك ما كتقول كاين اللي كيطلب منكم شي، كاين اللي كيجيو عندكم les psychopathes. خلص رزقيا، علاش مخلص؟ خاصك ديري وخاصك ديري. كاينين كيجيو دوك les psychopathes كيطلبوا شي اشياء اللي تقول لي خويا، كنقول لي داكشي ما نديروش معاك، بغيتي ندخل لك واحدة اخرى، صافي كتدخلي لي واحدة اخرى. كيجيو غير رجال؟ كل كيجيو الرجال. العيالات علاش غيجيو العيالات؟ غيديروا معانا العيالات، كاين العيالات اللي كي لا، كاينين الرجالة. فيها حتى هي. شوف اختي، كذب عليك هذا، ما كاينش العيالات، كيجيو الرجاله، كيجيو الدعاره، راه هادشي راه باينه. دابا شنو بغيتي يا خديجة؟ واش هاد السيد هذا يعطيني التيساع. غادا تقدمي بشكايه على هذا التشهير هذا؟ الشكاية ضروري. علاش؟ حيت ظلمني بزاف وخرج بواحد الفيديو كيحط فيا باطل، كيقول لي هي مرتي، انا ماشي مرتي، كيقول لك انا واخده ثلاثة الرجال، انا كاع ما واخده ثلاثة الرجالة. واخا ثبوت الزوجية خصو الطلاق فيه ولا ما خصكش فيه الطلاق؟ ما خصهاش فيه الطلاق، حيت فاش رفع الدعوة رفضوها لي، قالوا لي ديك ثبوت الزوجيه، ثبوت الزوجية غير باش ديري حل مدنية، حيت ما كانش عندك العقد. وهذا وما فهمتوش كيدوي انا راجلها، حيت ما بقيتش كنعطي الفلوس بالتعرابيت. دابا انت هو عنده الدري وانت علاش عاطيه الدري وانت عارفاه؟ ما انا حمار كيتنونس كيدير، هو قال لي خديجة تيطلع عليه الرومبو ولا ما عرفتش شنو قلتي لي ياك؟ عطيته ليه كيدير عليه الرومبو، كيضرب ال solution حدا ولدي في العروبيه، كيضرب ال solution حدا ولدي وعطيتيه الدري. عرفتي شنو ديك العروبية وتسمعي الناس في الشهود هكاك كيضرب ال solution وكيخليش الناس ينعسوا، كينوض كيبدا يعرعر، اللي كينوض في فيديو كيبدا يبكي كيدير راسو ظريف. هذاك راه الوجه الحقيقي ديالو، انا اللي كنعرفو، ما كنعرف التخت ديالو كنعرفو. لا اله الا الله محمد رسول الله. مشاهدينا الكرام، اكيد غادي يكون لنا لقاء ثاني ان شاء الله مع خديجة يوم غد، وغادي نهضروا معك بشكل مفصل. دابا انت شنو كديري؟ فاش خدامه؟ دابا بركت. علاش صافي ما بقيتيش بغيتي السبا ولا غتقلبي على شي سبا اخر؟ لا صافي. ابقي قابليني لو دخلت شي سبا اخر وخدمتي فيه. خويا انا قاعد والله. وتبغي تبقاي تخدمي ما عييتيش من داك يوميا 4 clients؟ انا عندي ديبلوم. ديالاش؟ عندي ديبلوم ديال الحلاقة، ولكن شحال من client في النهار كنتي كتدخلي؟ 7 8، حيت كنقول لك حنا 8 ديال الدريات. 7 clients في النهار كديري 7 ديال الممارسات في النهار. بحال دابا كاين شي client تيبغي بحال يدخلوا معايا 3 بدقة، تيقول لك انا بغيت ندخل معايا plan à 3، تيقول لك انا بغيت ندخل معايا 3 بدقة. A4 هذيك الورقة feuille A4. لا plan à 3، تيقول لك انت شوية ودي شوية ودي plan à 3. ويجي الصراحة ويدخلوا معاه، تدخلوا بثلاثة تشوفوا داكشي. بثلاثة حاط رزقو، تيقول لك انا بغيت ندخل مع ثلاثة دخلوني. هما اللي قلت لك دوك المرضى اللي psychopathes، هما هادو اللي قلت لك انايا تيطلبوا منك اشياء شاده، اشياء اللي هي غير طبيعية. كيبغي يطبق داكشي ديال المواقع الاباحية. كيبغي يطبق صافي راه حاط فلوس وخصو يخرج منك ديك الفلوس اللي عاد. حيت هو هادشي ما يقدرش يديرو في دارو، وهادشي محرم، هادشي في الدين، وبالتالي هو كيقلب على هاد المتعة اللي هي متعه غير طبيعية، متعه شاده خلص عليها باش يديرها هو. واش الرجال كلهم هكا؟ ما بقاوش اصلا عندنا حنا الرجال. علاش باقيين الرجال؟ قليل باقيين الرجال والله قليله. كنتي كتشوفي السباوات كاع ما تقولي بها. واش هما كاع كيجيو يقلبوا على السبا داخل بعقله؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. انا بغيت ندير ماساج ولكن لا ماساج لا والو. مسكين دار ينوض ضيعاتو كيبغي مسكين يجي مسكين يمشي عند مرتو يقول انا راه درت واحد الحمام. داك الصحراوي داك الكسال الله يعمر ليه الدار، راه كسلني. هو راه كان عند خديجة مسكين قلبو حنين خصو يكون. خديجة تبارك الله عليك بنتي، وللاسف الشديد اننا نشوفوا شابه باقا صغيرة في مقتبل العمر 23 سنة جميلة، ما نقولوش يسالي بها المآل ولا المطاف، بهذا باقي قدامها المستقبل ان شاء الله. خديجة قلبها طيب، خديجة ما عجبهاش الطريق اللي غادية فيها، لان خديجة ماشي كون كان عاجبها الفساد ما تهضرش وتبقى فيه، ولكن هي بغات تبدل حياتها وبغات تخدم في الحلاقة وبغات تبدا حياة جديدة. هي في الحلاقة دابا اصلا غنبيع حقي انا اصلا حقك ديالاش؟ غنبيع حقي وغنمشي للرهن، غنبيع حقي في الدار وغنمشي النهار ونمشي نرجع للحلاقه ديالي. احسن لي، احسن لي. ما كنتش بغيتي هذا الراجل؟ حيت السبا كتمسخك ياك. انا عندي 23 عام، اللي كيشوفني كيقول لي ما عندكش 23 عام، يعني بني اكبر من سنك. اللي كديري اليوم كديري غدا، اللي كديري اليوم، وفلوس الحرام كتمشي في الخور خايب والو. دابا شوفي شحال وانت خدامه. عرفتي كنقول لك شحال كتدخلي في النهار؟ عرفتي شحال كنت كنخرج في الليلة؟ 5000 درهم. نهار العيال كنت كنخرج فيه 4000 درهم. معاش كتسالي الخدمة؟ من 10:30 حتى 9:30 ديال الليل. كتجيبي معاك 4000 درهم؟ 4000 درهم. واكله شاربه الصيف بعض المرات كنخرج 120 في الصيف، كتكون الخدمة كنخرج معايا 120 في النهار. في النهار، ولكن ديك الفلوس راه ما كتبقاش. ومالي على حالتي ديك الخدمة ما والو، كتشوي فيها وكتدبلي وحاجه كتوساعي وشي نهار تهزي شي مرض. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مشاهدينا الكرام، غنختموا معكم هذا البث المباشر، واكيد غادي يكون لنا لقاءات اخرى ان شاء الله مع خديجة اللي غنفضحوا فيها المستور وغنكشفوا فيها المستور مرة اخرى. للاسف الشديد ملي كنشوفوا بحال هذه البنيته هكا ما عرفناش شنو السبب اللي خلاها انها اصلا تبدا الانحراف منذ البداية. بعدا تلاقى مع هذا بعدا اللي كيهضر، هو عندك 24 سنة في عمرك ولا 25 سنة وتعرفتي على قاصر، هذاك بحد ذاته هذا راه خصو يتعاقب، لان كيتسمى التغرير القاصر. تقول لي بغاتني بخطرها، القاصر ما كاينش شي حاجة سميتها بغات بخطرها. القاصر ضحية، القاصر بنت المخزن، القاصر بنت الوكيل. ما كايناش شي حاجة بغاتني بخاطرها. هي لو لقات اللي يوريها الطريق الصحيح ويمد ليها اليد ديالو، ما كانتش غادي دير معاك علاقة، وما كانتش غتحمل معاك، وما كانتش غتولد معاك وتعاودوا العلاقة الاولى وتحمل معاك، والعلاقة الثانية وتحمل معاك بلا عقد بلا موجب شرع. ما مبلياش خديجه؟ لا. كديري حتى حاجه؟ شكيب. على الماكلة والشراب. بزاف. تبارك الله عليك. اذا مشاهدينا الكرام، نختم معكم هذا البث المباشر، واكيد نتلاقى بكم في بث اخر باذن الله. السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي، تحياتي النساء اللي تعاونوا الرجال ديالهم، تحياتي المرأة المغربية اللي تتعاون الزوج ديالها، واخا تيشد مليون، 2 المليون.